أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والسماء رفعها ووضع الميزان لا تطغوا في الميزان ما شاء الله وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام جزاك الله والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل جزاك الله يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا صدق الله